هاي الخطوات تنكتب بال methodology، هاي الخطوات تنكتب بال methodology. زين، نجي هسه اول خطوة شنو هي؟ انتبهوا عليها لانه تقريبا عددكم قليل، راح تقريبا نسوي اكثر من سحبه مرة اخرى. اول شغله اجي اشيك الرجل مالته انه تكون مناسبة الي بمسافه اربع اصابع حتى انه اقدر اسوي tourniquet. دكتور علي نصور مو؟ اي، نجي هنا انا اشيك الايد اول شيء، يا هي بها امل يا نهائي ما بها امل. okay، سد ايدك زين بالله اكثر مرة. okay، انا تحسست اكو فد شيء، اكو فد شيء، اجي انظف المنطقة. تمام، نظفتها كل زين. جاي اجي هنا انظفها زين. انتبهوا على الخطوات، خطوة خطوة، خطوات على مود يصير شغل perfect مالتكم. كملت التنظيف مالتها، ذبيت القطنه مالتها، اجي ال tourniquet شلون اتعامل وياها؟ بعض ال tourniquet هاي دائما حتى ما تخربطون، اكو هيك واكو يعني تخربطون، خاصة اللي اول مرة مستعملها. هذا الجزء خليه على عينك، تمام؟ okay؟ حتى بعدين تصير اللفة هيك. نجي هاي طريقه الربط. ربطت. هاي الطريقة هي الصحيحة، ليش؟ حتى بعدين من اني افلها راح تكون بهاي الطريقة. okay؟ تكون بهاي الطريقة، ليش؟ هسه حتى اذا ما استعملت ايدي الثانية صار شو يصير؟ حتى اذا هيك عاد بعد مشكلة، ما راح تأذي. اما لو هاي هم بعدهم باوع علي وجيت فريتها هيك من هنا، هاي تفاصيل دقيقة بس مهمة، ليش؟ اقول لك ليش؟ تجي هنا خطيه وتريد تفتحها راح تنضرب عليه. باي؟ تمام؟ زين، نجي هسه نرجع شو اسمه؟ ها نبدل لاعب؟ لا. جينا هنا نظفنا اول خطوة، نجي الخطوة الثانية شو نسوي؟ اخلي يمي قطنه. سد ايدك هسه. هاي الفترة باع ايش راح اسوي؟ على مود جاوب لا تريد. سرنجة يمي. غراضي كلها يمي، okay؟ احضر ال tube اللي بعد شوي راح اخليه بيه. ما عندي شيء بعد، اجيت القطنه نفسها، المنطقة راح اسحب من عندها. نظفت مرة ثانية تحسس. لقيت باع باع باع، تشوفونه؟ هذا antecubital vein، ال median، ها هذا وين، تمام؟ نجي هاي ايش عندي هنا أنا؟ وين شاك انا المنطقة مالت الوضوح؟ هاي وينها؟ ما اجي اضرب عليها نفسها. ما اضرب عليها نفسها او ضرب. ما اضرب عليها نفسها، ليش؟ اذا ضربت راح تروح جوا بغير مكان، اضرب قبلها بشوية، يعني انا ايش قد اريد ادخل؟ اريد ادخل هالقد، بس بو عليه، هالقد ادخل، هاي هالقد مالتي ما راح يصير غلط انه مباشرة، لازم قبلها بشوية على مود هاي النهاية توصل لهناك الاخر، okay؟ فهمتوا الوضعية شنو هي؟ زين، قبل لا اضغط اصلا شو اسوي؟ ارتاح شوي. okay؟ قبل لا ضايقت نبدل ولا جديد؟ لا عادي. تمام. ارتاح. شو ما مبين. لا انت هسه لازم اشيل فد شيء حتى لا با اكو دمبلص بال تمام؟